الرجل يقدر مرته premièrement، deuxièmement الراجل رزق على مرته ولا استهلت. Hein؟ Moi je suis veuve. J'ai perdu mon mari الله يرحمه. Mais طريق نيشان، راجلي منين يقول لي جوز نجوز، ولا وصل لي هكذا stop et fin. عندنا الراجل انا نتبر عليه ولا هو اللي يتبر عليا، entre nous يا اخي. المراه تسايس راجلها، الراجل يسايس مرته. Moi je suis d'accord avec vous 100%. الراجل اللي ما يفهمش روحه دائما يضرب المراة تاعو لازم يطبق عليه القانون. انا هكذا نعرف اختي، هذه هي لازم يطبق عليه القانون، حاجة باينة. دوك الراجل يضرب المراة تاعو على حاجة ما كاش، طبق عليه القانون normal. La loi اللي راهم يطبقوا فيها دوك يطبقوها في الراجل normal. Deux côtés، تشوفي تاع دوكا راهم وراهم وراهم كيف كيف، كي سيدي كي لالا، كي هو كي هي. Mais oui c'est vrai، كي سيدي. يمنع الراجل يضرب مرته، malgré ما عندوش droit يضرب مرته. Nous sommes des Algériens, ça n'existe pas chez nous. Malgré قانون oui, mais ça n'existe pas. احنا الوقت تاعنا بنت إيجاز. On peut pas être في البلاصة تاع دركا، les jeunes تاع دركا. لا لا، كاين واحد شغل خلاص مزوج بها بدراري، ما كاش كيفاش يخليها، يضربها اختي. ها لو كان يقول لك ما تقدريش تعرفي علاش ضربها، انت على بالك علاش ضربها، ça dépend، كاين وكاين، تسمى ما تقدريش تحكمي هكذا. انت كي تقولي لي شغلي مليح، كي حابة نقول لك تسمى ماشي مليح كي يضربها. لا لا، دوك هي كاينه ماشي مليح، الطفلة هي المراة، انا نعرف ما تنضربش المراة، بصح هذه مرتك، بالك مع مراة واحدة اخرى ولا ها وش من القانون هذا؟ يمنع ان الراجل يضرب. لا لا اختي، هذه بالك يمنع، بصح يديروا حل واحد اخر، يمنع منا يدير حل واحد اخر منا. الضرب هذا كاين فيه حوايج، اسمعي، حوايج، بصح ماشي الضرب يلحق بها، مثل ما باش يفاري لها وجهها ولا يكسرها ولا يضربها ضرب مبرح كما حتى تدخل السبيطار. ضرب normal كما نقولوا باه تسقم المراة هذه اذا كانت كما معوجة بزاف ما تاخذش الراي، هو يقول لها منا وهي تقول له منا. اسمعي، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم كان يضرب الزوجة تاعو بسواك، ماشي يحكمها ب tuyau ولا بكابل ولا يدخلها السبيطار. اسمعي، هذه واش راح نقول لك. والمراة كما نقول لك normalement تكون متفاهمه مع الزوج تاعها، normalement يكونوا متفاهمين با على وجود الدراري هذو صغار. ماشي لازم يضربها. Non, non, pas du tout. Je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. L'homme lève sa main sur sa femme. Surtout une mère de famille. Et merci beaucoup. انا ما مزوج ما مال، انا دوك انا عندي بابا ويما، انا لو كان نشوف بابا ضرب يما نحوس نعرف علاش، لو كان هو الغلط نهضر معاه نقول له ديما نسي نسلكوا بيناتهم، ماشي لازم نزيدوا عليها. دوك يتضاربوا منا، انت تزيدي تضاربي معاهم تزيد تكبر. يا اختي هي ما نقدرش نقول لك مليح ولا ماشي مليح. راجل تاني ما يتحقرش، ماشي لا عندك الحورية قريتي خلاص راجل ديري الصباط. راجل عنده قيمة والمراة عندها قيمة، كاع كيما رانا ولاد حواء ادم. واحد يكون في دارهم وتكون مرته ماشي مليحة وبنته ماشي مليحة، نهضروا غير على مرته وبنته، خلين كي ما تكونش مليحة كاين اللي يحمل واللي يحمل هذاك ديوت هكذا ولا لا؟ لا بصح انا جاب لي ربي يخليها ويراه. يضربها حتى يعمرها. ما يلحقش باش يضربها، علاش يضربها؟ يطلقها ويخليها، طريق ربي واسعة. حنا on était bien، on a vécu، ما عرفناهمش، on a vécu، on a supporté. يعني تاع دوكا pour un oui pour un non. تلحق بيناتهم حتى C'est la justice tout de suite، oui. Parce que هو يروح يعاود حياته وهي تروح تعاود حياتها، شكون الضحية؟ الضحية هذو برك، هذو الدراري الصغار هما الضحية. القانون جا اللي يحمي المراة، الراجل ولا يحمي المرأة. سمعت به، بصح واش نقول لك، المراة ضعيفة bien sûr، شغل القانون دابا يحميها وبا يحميها كي تطلق هكذا، كيما القانون تاع المنحة هذيك تاع المراة المطلقة مليح هذاك، parce que على بالك تسوفري مع الدراري وامور، كاين بزاف الازواج يكونوا مش خدامين يهربوا من النفقة. تسمى هذا القانون دوكا يحمي المراة. القانون طق على منطق، يقولوا بالك malgré يدخل للحبس peut-être oui، يعني قانونيا راح يدخل. Est-ce que c'est vrai راح يدخل؟ الا عنده صاحبه ولا عنده هكا ولا يدير رايو، هذا يخدم الرايس ومن بعد تدياوي برا. انا. شخصيا مليح هذا باه يحمي المراة هذا، parce que المراة قلت لك انسانه ضعيفة. اسمعي اختي، انسانه ضعيفة باه تكون محمية. عملوا bien كي دار. إيه كاين مليح وماشي مليح، كاين ولاد فاميليا، كاين نساء ثاني كيديروا الزبايل بالبزاف، يديروا حوايج اللي ما يتنداروش، وراجل des fois c'est l'inconscience يروح يضرب مرتو parce que même دير واش دير. ايه ما تضربهاش، تسمى تعاقبها، ما باش تعاقبها تديها لدارهم. انا ça m'arrive plusieurs fois هكذا نديها لدارهم، نخليها في دارهم pendant une semaine 10 jours، نعاود نرجعها تجي وحدها، بصح ماشي بالدار. رجال قبح من بكري غيورين، اللي يحبك يغير عليك. انا نقولها راجل ما يضربكش على الباطل، ولا كان عنده كاش عقار حاكم فيه ربي يشاوي. انا ما نقدروش نقولوا باش تقول لي راجل قبيح قبيح والمراة عاقلة، هذه ما كاش منها. باش تقول لي المراة انضربت، واش كاين بيناتهم، كيفاش بداو l'affaire نتاعهم، ما تقدريش تفهمي.